السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نشوفوا لو سيستème de freinage. Le système de freinage c'est un système de sécurité automobile. Le système de sécurité اللي في السيارة كاين جوج أنواع ديال لي سيستم. كاين لا sécurité active و لا sécurité passive. والفران لو système de freinage c'est un système de sécurité اللي هو active. هاد لو système de sécurité active شنو هو الدور ديالو؟ أنه هو تنقص من السرعة ديال السيارة او لو توقف على حساب المتطلبات ديال السائق. Alors c'est ralentir ou stopper le véhicule en fonction du besoin du conducteur. على حساب المتطلبات ديال le conducteur. Si le conducteur veut ralentir le véhicule غادي نقص من السرعة، غادي يورك غير شوية على لا بيدال دو فران، ولا بغى يوقفها غادي يعني لا بريسيون ديال الفريناج غادي تكون كبيرة. إذا نشوفو دابا لا فونكسيون جلوبال. لونطري برينسيبال وهو لا فيتاس انيسيال باش غادي السياره، ولا فيتاس لا سورتي برينسيبال هي لا فيتاس ديميني. اذا هو لو سيركوي دو فريناج il sert à modifier تيغير السرعه ديال السياره، موديفي لا فيتاس دو فيكول. يعني ديك ملي تكون جايه بواحد السرعه معينه، lorsque le conducteur agit sur la pédale de frein la vitesse est diminuée. دونك السرعه اللي جاي بها الكونديكتور، اللي جايه بها السياره باردون، الوقت اللي الكونديكتور تيروك على لا بيدال اون اوبتيان شنو هو النتيجه؟ وهو اون فيتاس اللي هي ديمينيه ناقصه. لي زونطري اللي هما سكوندير باردون، كاينه لينيرجي سينيتيك. لينيرجي سينيتيك اللي عندها علاقه مع لا ماس ديال لو فيكول، الثقل ديال السياره، ومع السرعه ديال السياره اون فونكسيون دو لا فيتاس اي لا ماس دو فيكول. الا خدينا جوج سيارات مثلا، وحده صغيره وحده كبيره، السياره صغيره وجوجهم غاديين بواحد السرعه معينه بحال مثلا 60 كيلومتر في الساعه، واش الفريناج ديالهم غادي يكون بحال بالطبع ما غاديش يكون بحال. علاش؟ لان السياره صغيره الوزن ديالها اخف من السياره اللي هي كبيره. اذا شنو هو نوبتيان لو ريزولتا فينال؟ عندنا نوبتيان في لا سورتي سكوندير لينيرجي كالوريفيك. لينيرجي كالوريفيك هي الحراره، لان في لو سيستيم دو فريناج من الكونديكتور لورسكيل اجي سور لا بيدال دو فران، تيورك على لا بيدال دو فران، كاين احتكاك ما بين دي زيليمون، لو ديسك دو فران، بلاكيت دو فران، لي ماشوار، لو طومبور. اذا الاحتكاك تعطينا حراره. اذا سي لينيرجي كالوريفيك كون اوبتيان، وداك الاحتكاك اش تعطينا ايزور، تاكل. اذا لي زاكسيون اللي كاينين، كاين لاكسيون دو كونديكتور. اذا الكونديكتور هو اللي تيورك على لا بيدال دو فران باش يفراني او لا. كاينه لينيرجي ميكانيك، لان لو سيستيم في اون بارتي ميكانيك، فيها لا بيدال تنحركوها تتحرك دي زيليمون ميكانيك. وكاينه لينيرجي هيدروليك، لان لو سيستيم دو فريناج اوتوموبيل سي ان سيستيم دو فريناج هيدروليك. لان لي سيستيم دو فريناج كاين ثلاثه، كاين هيدروليك، كاين ميكانيك، وكاين بنوماتيك. ميكانيك هو اللي تلقاو في لو فران دو ستاسيونمون مثلا، سيستم كله ميكانيك ما فيه حتى شي حاجه اخرى. وكاين هيدروليك هو اللي كاين في السيارات، لي فيكول يوتيليتير اي لي فيكول اللي هما بارتيكولي. اذا باردون هذاك لينيرجي هيدروليك فيها ان ليكيد دو فران اللي كاين في لو سيركوي. وكاين بنوماتيك هو اللي تيكون في السيارات لي فيكول باردون، ماشي السيارات لي فيكول اللي هما بوالور، بحال الكاميوات، بحال الكيران، بحال سميتو سون دي فيكول بوالور عندهم بنوماتيك. اذا نشوفوا القانون لا ليجيسلاسيون اش قالت. لو كونستركتور اوتوموبيل ملي بغى يصوب السياره فرضت عليه لا ليجيسلاسيون، القانون فرض عليه باش انه يدير دو سيركوي، يدير 3 سيركوي دو فريناج. كاين خص يكون عنده ان سيركوي برينسيبال هو لو فران دو سيرفيس، وخص يكون ان سيركوي اللي هو دو فريناج سكوندير، وعاد كاين ان فران سيركوي دو فران دو ستاسيونمون. اذا لو فران برينسيبال فيه نورمالمون 2 circuits qui sont commandés indépendamment. 2 circuits qui sont commandés indépendamment. نشوفوهم من بعد ان شاء الله. تيكونوا 2 circuits تيكونوا يا اما اون اكس او اما اون ال او اش باردون. اون اكس غادي تكون مثلا الرويده القداميه معها عند في نفس لو سيركوي مع الرويده اللورانيه، لافون دروات مع لاغيير غوش، ولافون غوش مع لاغيير دروات. او لا 2 circuits اون اش تيكونوا جوج الرويد عندهم نفس الكاناليزاسيون ديال القدام وديال اللور حتى هما بوحدهم انديبوندامون. علاش؟ تو سامبلومون كاين بزاف ديال لي ديزافونتاج ديال هاد لي سيركوي. اون كا او كان مشكل في واحد من لي سيركوي غادي يخدم على الاقل واحد اخر، اوليو باش تفراني يعني كاين ان بروبليم
على الاقل السياره غادي تفراني بجوج ديال الرويدات، يا اما اللورانيين يا اما القداميين يا اما اون دياغونال، وحده القدام وحده اللور. وكاين لو فران سكوندير. لي فران سكوندير غالبا سون دي فران، لي فران كون ابيل لي فران موتور، انهم تتكون غادي مثلا بواحد السرعه تتكراطي الفيتاس، اذا توقع ان ديسيلاراسيون ديال الفيكول، يعني السياره تتنقص من السرعه ديالها، اذا هذا سي ان فران موتور. وكاين لو فران دو ستاسيونمون. فران دو ستاسيونمون اللي تيسميوه الناس فران امان. الفران علاش ما نقولش فران امان؟ لان كاين بعض السيارات اللي ما تنوركوش بيدينا، ما تنجروش ان لوفي بيدينا، كاين ان بوتيت بيدال اللي تتكون صغيره تنوركو عليها برجلينا باش نوقفوا السياره. يعني لو ستاسيونمون حنا ستاسيونينا الطوموبيل باش الطوموبيل ما تحركش، باش لا تكا على شي واحد ما تحركش اولا كتمشي عقبها ما تبدلش البلاصه ديالها. اذا هذا سكون ابيل لو فران دو ستاسيونمون. فران دو ستاسيونمون كاين اللي هو فيه ليد اللي معروف بالفران امان، كاين ان لوفي تنجرو بيدينا، وكاين اللي كيما قلت لكم كاين بعض السيارات اللي فيها ان بوتيت بيدال. وفي القانون فرضت على الكونستركتور، تفرض عليه ان العقبه تكون يا اما طالعه ما نزله ب 18 دوغري، وتوقف في هذيك السياره وكاين فران دو ستاسيونمون وما تحركش الطوموبيل ما والو مثلا. الوغ هنا لا ليجيسلاسيون فرضت على لي كونستركتور اوتوموبيل لي فيكول، كاين لي فيكول بارتيكوليير و لي فيكول اوتيليتير. فيكول بارتيكوليير هما دوك السيارات اللي هما صغار اللي تيتحركوا بهم الناس هزوا بهم عائلاتهم، وكاين دوك لي فيكول اوتيليتير اللي تيكونوا كبار شويه بحال لي ستافيت. اذا في الفران برينسيبال كاينه ان ديسيليراسيون اللي خصها تكون ديال 5.5 متر بار سكوند كاري. في الفران دو سوكور 2.5 متر بار سكوند او كاري، و في الفران دو ستاسيونمون 2.2 متر بار سكوند كاري. par contre les véhicules utilitaires في الفران برينسيبال خصها تكون عندنا على الاقل 4.5 متر بار سكوند او كاري، في الفران دو سكور 2 متر بار سكوند او كاري، وفي الفران دو ستاسيونمون بحالها 2 متر بار سكوند او كاري. شنو هو لا ديسيليراسيون مينيمال؟ يعني نقصان ديال السرعه المينيمال. هذا لا ليجيسلاسيون. لا ديستونس داري، المسافه ديال التوقف ديال السياره. علاش شنو هما سوا ديزون لي فاكتور اللي ديك المسافه ديال الوقوف تتغير بهم. الا خدينا جوج ديال السيارات مثلا غاديين، اول حاجه كاين الفاكتور الاول هي لا فيتاس دو فيكول، وحده غاديه ب 60 وحده غاديه ب 100. ملي غادي يفرانيو اوتوماتيكمون المسافه تتغير. علاش؟ لان على حساب لا ماس ديال لو فيكول، على حساب لا فيتاس دو فيكول، يعني على حساب الانرجي سينيتيك ديال السياره. اذا السرعه تتغير لنا المسافه ديال التوقف ديال السياره. ليطا دو لا سسبونسيون، لا سسبونسيون لي زامورتيسور الى اخره. الا كانوا لا سسبونسيون ناقصه اوتوماتيكمون الطوموبيل تتكون طايحه، اذا داك لا كاروسري تتكون طايحه، سكيفي هذا تاثر على المسافه ديال التوقف ديال السياره. ليطا اي لو تيب دو بنوماتيك، ليطا اي لو تيب دو بنوماتيك على حسب البنوات. الا كان بنو منحوس من اليمين ولا من اليسار، ولا بنو موكول، اولا بنو ديال الصيف انت مخدمو في الشتاء ولا ديال الشتاء مخدمو في الصيف، اذا هادو تاثروا على المسافه ديال التوقف. علاش؟ لان شوف غير ناخذ ليكزومبل اللي هو معروف بزاف، بنو منحوس. الا كان بنو منحوس ملي تفرني انت الطوموبيل اوليو باش السياره باش توقف، اش غادي يوقع لها؟ غادي تغليسي. اذا هنا لا غليسات اوتوماتيكمون لا ديستونس داغي المسافه ديال التوقف غادي تكبر. هنا ليطا اي لو تيب دو ديسبوزيتيف دو فريناج. ليطا اي لو تيب دو ديسبوزيتيف دو فريناج يعني الحاله ديال داك لو ديسبوزيتيف دو فريناج، وحتى النوع ديال الديسبوزيتيف دو فريناج. اذا فريناج الكترونيك بحال لا بي اس باغ اكزومبل ماشي هو الفريناج اللي هو كلاسيك. وإلا كان لو سيركوي دو فريناج فيه مشكل، يعني كاين ان فويت ولا كاين ان ديفو كيلكو بار ولا شي حاجه خاسره في لو سيركوي، اوتوماتيكمون المسافه ديال التوقف غادي تغير. كاين لو كويفيسيون داديرونس. لو كويفيسيون داديرونس هو الاحتكاك ديال السياره، الاحتكاك ديال الرويد ديال السياره ديال البنوات مع الارض. وداك الاحتكاك تيتغير على حساب بزاف ديال الحوايج. انا نشوفوها دابا ان طابلو. الاحتكاك ديال السياره تيتغير على حساب الكودرون، ان كودرون ريغورو، اذا كان الكودرون حرش
الا كان سيش ولا كان مويي. سيش هو ناشف ومويي هو فازغ. اذا الا كان سيش ناشف اوتوماتيكمون لو كويفيسيون داديرونس غادي يكون هو 9، ولا كان فازغ يعني صب عليه الشتاء او الماء او سميتو اوتوماتيكمون لو كويفيسيون داديرونس غادي ينقص. ان غودرون اللي هو ليس غودرون اللي هو ليس اللي هو ملس. ان غودرون هادي راه غودرون وملس. الا كان سيش ناشف غادي يكون لو كويفيسيون داديرونس 0.8، ولا كان فازغ غيكون 0.4. ولا كان ان بافي، داك البافي بحال داك لي بوتي داك التروطوار تيكون صغيور تسمى البافي هذاك. الا كان ناشف سيش 0.6، الا كان مويي 0.3. شوف حدنا غاديين وفي الجوده تتنقص ديال الطريق كل ما ديك لا كويفيسيون داديرونس تينقص. الا كان انرجي يعني فيها ثلج لو كويفيسيون داديرونس 0.2. وإلا كان فير كلاسي يعني داك الجليد، داك الجليد راه بحال الدجاج، هو تيكون قاصح داك الثلج، ولكن هو قاصح بزاف تيتسمى فير كلاف اللي تيديروا فيه التزلج مثلا. هذاك 0.1. شوف الفرق ما بين الاول والاخر. الا كان غودرون حرشو مزيان سميتو تيكون لاديرونس يعني الاحتكاك ديال الرويضه مع الارض تيكون 0.9، وإلا كان فير كلاسي تيكون 0.1. اذا هنا واخا تفراني ويكون عندك يعني السياره جديده، البنوماتيك جديد، كلشي مزيان، الطوموبيل غادي تجلسي ادروات ولا اغوش. هادشي راه تنشوفوه في الاخبار، تنشوفوه في مثلا لما تكون الثلج ولا شي حاجه. وكل الكويفيسيون الاخر هو لو طون ديال لا رياكسيون دي كونديكتور، يعني داك رده الفعل، الوقت ديال رده الفعل ديال السائق. رده الفعل ديال السائق تتغير من سائق لسائق. الا كانوا هاد الاسباب هادي اوتوماتيكمون رده الفعل ديال السائق تتنقص. الا كان الكول، الانسان سكران شارب شي حاجه اللي هي فيها الكول، اوتوماتيكمون العقل ديالو ما غاديش يفكر مزيان، غادي يكون ثقيل، غادي تكون رده ديال الفعل ديالو ثقيله. العياء لا فاتيغ. انسان تيسافر مثلا مسافات اللي هي طويله وما تيرتاحش، النورمال في القانون تيقول لك كل ساعتين خصك ترتاح واحد ربع ساعه. اذا انت ما ارتحيتيش سافرتي غادي واحد المسافه اللي هي طويله، اوتوماتيكمون العياء ملي تكون العياء الانسان رده الفعل ديالو تتنقص. لا بريز دو ميديكامون. لا بريز دو ميديكامون كاين بعض الادويه اللي هي تاثر على الانسان على الانسان بصفه عامه، تيولي يعني ثقيل في رده الفعل ديالو، بحال ديال لا طونسيون باغ اكزومبل. الانسان اللي عنده لا طونسيون ولا عنده اون ديبرسيون ولا عنده هادي ولا عنده ماشي لا طونسيون، سورتو لا ديبرسيون. لا ديبرسيون تعطيه الطبيب، كاين اطباء اللي تعطيو ادويه اللي يعني تتحاول تخلي ليه دماغه ما يفكرش بزاف باش يتناسى هذوك المشاكل اللي فيها وتناساهم. اذا هذوك الادويه اش دير؟ تتقل من رده الفعل ديال الانسان. تتشوف راه بعض الانسان واخد داك الدواء تيبدا يهضر بلسانه ثقيل. علاش؟ لان راه ماشي هو داير شي حاجه اللي هي انورمال، ولكن واخد الادويه اللي غادي ما تخليش يفكر، ما تخليش يعني يفكر في المشاكل وكذا. كاينه لا دروغ حتى هي لا دروغ. راه الانسان ملي تياخذ اون دروغ صافي راه ما تيبقاش يفكر في داكشي تيدير، يعني رده الفعل ديالو تتكون ثقيله. وهادو كلهم ما بين الاسباب اللي تيطولوا الوقت ديال رده الفعل. دابا نشوفوا لي كونديسيون اساتيسفير، لي شروط اللي خصنا يكون عندنا باش في السيركوي دو فريناج، باش تعطينا ان سيركوي دو فريناج اللي هو مزيان. اول حاجه خصنا ليفيكاسيتي دو سيركوي دو فريناج. ليفيكاسيتي دو سيركوي دو فريناج، اذا كان ان سيركوي دو فريناج افيكاس مزيان، اوتوماتيكمون لا دوري اي لا ديستانس دو فريناج سوغا ريدويت، يعني المسافه ديال الفريناج وحتى الوقت ديال الفريناج غادي يكون قليل. اذا كان لو سيركوي دو فريناج مزيان، كان يعني لي كونديسيون مزيانين، اوتوماتيكمون يعني الوقت ديال الفريناج، الوقت ديال التوقف ديال السياره او لا ديسيراسيون غادي يكون صغير، وحتى المسافه ديال الوقوف غادي يكون صغير. وكل ما كان هادشي كان صغير بيان سور غادي يكون نتفاداو المشاكل. كاينه لا ستابيليتي. ستابيليتي يعني خص السياره تبقى ستابيل. شنو هي؟ خصنا لا كونسيرفاسيون دو لا تراجيكتوار دو فييكول. اذا انت غادي وفرانيتي خصنا السياره تبقى شاده الاتجاه اللي غادي فيه، ماشي انت فرانيتي والطوموبيل دارت على اليسار ولا على اليمين وهادشي تنشوفوه بعض المرات تيكون مشكل في السياره. انت تفراني الطوموبيل تدور ادروات ولا اغوش. اذا انت تدور ادروات ولا اغوش راه ما بقاش عندك انستابيليتي ديال الفريناج، غيوليو مشاكل، تقدر تضرب الحيط ولا تضرب شي حد اخر ولا. لا بروغريسيفيتي شنو هي؟ هي الفريناج بروبورسيونيل ا ليفور دي كونديكتور،
يعني داكشي يكون غادي بروغريسيف، غادي تزاد اولا تنقص على حسب اش بغيتي. ما حد كونديكتور هو تيورك على لابيدال، ما حد يعني الفريناج خصو يتجاوب معاه، ماشي غير حطي رجلي على البيدال دو فران وتوقف الطوموبيل ساك، لا، حطيت رجلي على الفريناج لابيدال بشويه اوتوماتيكمون خص الفريناج يكون شويه، حطيت رجلي يعني بواحد القوه خص الفريناج يكون بقوه، وخاص يكون تجاوب ديال لو سيركو دو فريناج مع متطلبات ديال الكونديكتور. لو كونفور ما بين لي كونفور ان خصنا تكون داك ليفور ريدوي باغ لو كونديكتور، ان الكونديكتور كي بعض المرات تيجي لو كليون تيقول لك راني ملي تبغي نفراني خصني نورك تعطي دي زيفور اللي هما كبار، خصني نورك بالجهد باش عاد نفراني. اذا لو سيركوي دو فريناج الا كان مزيان ما فيش مشاكل ما فيش اوتوماتيكمون ديك القوه اللي غادي يدير الكونديكتور تتكون قوه اللي هي ضعيفه بزاف، ما تكونش كبيره بزاف باش ما يسوق هو وهو مرتاح، يعني ما خصوش دي ميسكل اللي هما كبار باش يفراني. اذا المكونات ديال لو سيركوي دو فريناج، مكونات دو سيركوي دو فريناج عندنا هنا هذا لو غري 1 سي la pédale de frein ou bien pédalier. 2 master valve ou bien servo frein. 3 فيها جوج، كاين هاد الصفر الفوقاني هو لو ريزيرفوار دو ليكيد دو فران، لو ريزيرفوار دو ليكيد دو فران، وكاين اللي تحت منه هو هاد لو بلو سيل سي لو متر سيلان. لو 4 سي لو ديسك دو فران. لو 5 اللي خدينا هاد الاحمر هو لو 5 هو غتكون هي لا بلاكيت دو فران، وهاد لو بلو الازرق لو بلو سي ليتريي دو فران. لو 6 هادو اللي اللور هما لي ماشوار دو فران ولا لي سيغمون دو فران. لو 7 سي لو سيلندر récepteur, cylindre de frein, de roue arrière. 8, c'est le correcteur de frein. Le 9, c'est le levier de frein à main ou bien frein de stationnement. Et le 10, on a donc les câbles des freins de stationnement. Donc, on a un pédalier ou bien pédale, 2 master valve, ou bien servo-frein, 3 mètres cylindre, 4, c'est le disque de frein, 5, l'étrier, 6 segments de frein ou bien les mâchoires, le 7 cylindres de roue, le 8 correcteur de frein, et le 9 et 10 c'est la commande et câble de frein de stationnement ou bien de frein à main. إذا حنا شفنا في لا فونكسيون برينسيبال ديال الفريناج هي ترانسفورمي لينيرجي سينيتيك دو فيكول اون انرجي كالوريفيك. كيفاش؟ ان الوقت اللي حنا تنكونوا غاديين وتنوركو على لا بيدال دو فران، نوركو على لا بيدال دو فران، اش يوقع؟ تتوقع اون ديسيليراسيون او بيان ان فريناج ديال لو فيكول. اذا ديسيليراسيون انا نقصو ديال السرعه ديال السياره اولا تنوقفوا السياره. اذا لينيرجي سينيتيك هي لا ماس مع لا فيتاس ام في او كاري. لينيرجي سينيتيك هي السرعه ديال السياره مع الثقل ديالها. اون انرجي كالوريفيك الى حراره. علاش؟ لان غادي يكون احتكاك ما بين دي زيليمون اللي غادي يكون ما بين البنوماتيك والارض، ما بين لي زيليمون اللي كاينين داخلين في لو سيركوي دو فريناج. اذا الاحتكاك تيعطينا اوتوماتيكمون حراره. اذا هنا شفنا الدور ديال لو سيركوي دو فريناج، شفنا المكونات ديال لو سيركوي دو فريناج. في الحصه القادمه ان شاء الله غادي نشوفوا يعني الدور ديال كل حاجه فيهم، كل اليمون ديال سيركوي دو فريناج.